السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرحب بالأعضاء القدم وجدد اللي راهم في القناة تاعي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بألف خير وصحة وعافية. اليوم جيتكم بهذه la vidéo اللي راح نوضح فيها مشترياتي. أنا هذو مشتريات تاع 10 أيام، سقامولي ب700,000، وبصح نسيت بعض الأشياء، معليش ما يأثروش، يعني كي نحتاجهم نجيبهم. بسم الله وعلى بركة الله. شريت هنايا، شريت الخضرة، شريت les pâtes، شريت الزيت. راح نحطها الصواشة في الارض ونعاود نوري لكم بالحاجة واش شريت. نتمنى منكم انكم تتبعوا la vidéo تاعي للاخير. بسم الله. اول حاجة شريتها هي شريت حبيبات بيض باش ندير لكم بيهم شوية حلوة كي نقعد ان شاء الله. عفوا، راه واحد الغلا يا حباباتي، الله يكون في عوننا وفي عون الزوالي مسكين. شريت هاد les épices، جبت كامل 5000 5000، يعني انا نشري كمية قليله كي يخلصوا لي نزيد، لانه انا نفضلهم جدد، ما نحبش نستوكيهم بعد يقدامو تروح الريحة تاعهم المفعول ديالهم. هكذا هذو هما les épices نستعملهم ديما في طيابي. جبت معاكم كيلو تاع الملح وكيلو تاع السكر، هكذا. هذا الخطرة قضيت هكذا ب10 أيام على حساب المصروف تاع الزوج ديالي. جبت 5 لترات تاع الزيت، يعني هذا تقريبا راح تشد لي شهر كامل كي ما نقليش بزاف، mais كي ندير بها الحلوة ونقلي بها ça dépend. جبت ايضا les pâtes vermicelles، كيما على بالكم بلي الدراري يحبوا بزاف les pâtes. جبت طعام، جبت المقارون. المقارون جبت زوج انواع، واحد نطيبو ندير به شوربة، واحد نديرو بالدرسه. جبت كيلو تاع الرز. ايضا جبت سباغيتي، لانه بكل صراحة عندي بنتي ما تحبش تاكل الخضرة، هبلتني، ما تاكل شيفلور، ما تاكل خرشف، ما تاكل السلق، غير البطاطا، تحب البطاطا هذا ما يعني، وتحب les pâtes. على هذيك نحب نجيب لها les pâtes بهذه الكمية. جبت ايضا تليتلي، جبت هذه العلبة تاع الطماطم، جبت ايضا علبة تاع المعجون، انا نحب هذا المقارون الكبير. جبت 10 تاع la levure، وبالمناسبة يا حبيباتي اليوم زيدت الأخت تاعي، زاد عندها طفل سماتو سيف الدين، بالبركة عليها ويتربى في عزهم إن شاء الله. c'est pour ça ما قعدتش باش نصور معاكم الوصفات، دوك حتى نريح إن شاء الله نصور. شهر زوج كيسان جابوه شراوهم ولادي 5000 الواحد. دخلت الحانوت تاع الأماعن الله يبارك كاين كل خير. شريت السكينة ب20,000 تقطع ما شاء الله. الواحد كيما يكونوش عنده دراهم غير ما يشقاش يدخل، لي يطمع قلبه برك ويمرض روحه. هنايا شريت هاد السكالوب، ما قطعتوش، قلت له خلي لي هكذاك باش نقطعو انا كيما نحب. جاني 230,000 الله يبارك ما شاء الله. يعني انا نحب نشري هكذا ونقطعو. هنايا كان تلف لي كيفاش نقطعو، من بعد وليت بلاقل بلاقل يلاه قطعته بهذا الشكل. نحيت هذا السكالوب درتهم للعشاء وقطعته هكذا مربعات على حسب عدد افراد العائلة باش ندير به بعض الوجبات. خرج لي 6 وجبات تقريبا. ومن بعد نديرو هكذا في sachet تاع congélateur هكذا ونخبيه كي نحتاج نجبد. يعني انايا الخضر اللي نحب نديرها هكذا بكاش حاجة، لحم ولا دجاج ولا dinde. كاين ايضا لحم الشاورما كان 80,000 وكان رجعوا 90,000 ثاني بنين، تقول بقري الله يبارك. هكا هنايا طبعا بعد ما كنت غسلته مليح وقطرته نحيت منه شوية ندير به شريبه تجي الله الله. هكذا نقسم ندير الوزيعه هاوليك هذاك تاع الشربه، يعني انا كي كنت نقسم فيه هذوك طروفه وكامل هذوك اللي زيدو درتهم هكذا. المهم نسلكو راسنا ونجوزو الشهر تاعنا، هذا ما كان. هكذا بهذا الشكل وندخلو المجمد. دوك نروحو نشوفو الخضر اللي شريتهم. بالنسبة للخضر شريت البصل، شريت تاع 10 ايام برك ماشي تاع الشهر، انا نحسب على كل حال كي نروح نشري. هنا بطاطا راهي دخلت الله يبارك، بطاطا جديدة وبنينه، كنا توحشناها، كانت غير هذيك تاع ال congélateur، اشتقنا طعم البطاطا هذاك الطعم الحلو الذايب. دوك الحمد لله. ايضا ناس تاع شلاضه، شوفوا الله يبارك ما شاء الله شحال شباب كبير، ما كاش واش ترمي فيه. راني معكم حبه حبه كيما هذاك الخضار نستف فيها. هنايا جبت حبيبه تاع ال betterave، حبيبه تاع اللفت، حبه تاع الزروديه. يعني انايا نشري على قيسي، ما نشريش الحاجة ونرميها، نشري واش نحتاج فقط. هنايا جبت ربطه تاع المعدنوس، هنايا بحالي 1000 راك parce que ماشي شباب بزاف، mais معليش. جبت 10,000 تاع زيتون اخضر ندير بها طاجين زيتون، توحشتو عندي مده ما درتوش. الا كتب ربي ان شاء الله كنت في اليد ساعة راح نشاركو معاكم. شريت ايضا حبيبه تاع الطماطيش، شوفوا الله يبارك. وشريت ايضا ناس تاع الشوفلور، يعني شريت واش قدرت نرفد. نسيت ما جبتش الفرماج تاع البيتزا لانه انا ندير به كراتا نحبه بزاف، نسيتو. جبت ايضا ال courgettes، نسيت ما جبتش الفرماج تاع البيتزا، ونسيت الزيتون الاسود تاع السلاطه، ما قدرتش نرفد خلاص عييت. شريت ايضا فلفل حار، نحب نديرو في ال congélateur هكذا، نديرو داخل sachet ونرميه في ال congélateur. كي نطيب شربه نرمي حبه لداخل، ولا نديرو شلاضه، ولا كل واحد كيفاش يحبو. وهذه هي المشتريات تاع نهار اليوم. نتمنى la vidéo هذا ينال اعجابكم، ما تنسونيش باشتراك وتفعيل الجرس، j'aime، ومن فضلكم حبيباتي دعموا بنت بلادكم وبارطاجيو la vidéo، عاونوني باش نوصل باذن الله تعالى. مع السلامة في فيديو اخر.